سكيكدة فوزا ثمينا أمام ضيفه أولمبيا المدية بنتيجة 1-0. هدف المباراة الوحيد وقعه المهاجم رفيق بولعنصر في الأنفاس الأخيرة من المباراة عن طريق ضربة جزاء احتج عليها كثيرا لاعبو أولمبيا المدية. وبهذه النتيجة رفع الشبيبة سكيكدة رصيده من النقاط إلى 17 نقطة في الصف السابع، في حين تجمد رصيد الأولمبي عند النقطة 18 في المركز الخامس. نقول لك الحمد لله على la victoire هذه. كما يقول لك، المديه لعبوا مليح، شكلوا لنا صح، داروا لنا صعوبة بزاف في هذا اللقاء وين كانوا لعبوا اللور. سمحنا première mi-temps وين كنا قادرين نشدوا، راتينا بزاف les occasions. deuxième mi-temps بالتعليمات تاع المدرب، كما يقول لك، طبقناها كما ينبغي في ارضية الميدان. كما يقول لك، الحمد لله، هجمة مور هجمه، الحمد لله حصلنا على ضربه جزاء اللي تمكنت من تسجيلها، والحمد لله ربي وفقنا. تبقى هكذا 600 كيلومتر ولا باش ماك تولي يديك فارغين. الله غالب، احنا ما نحصلوا لا في l'entraîneur ولا في الشعب. احنا الله غالب، احنا اللي درناها بيدينا، وان شاء الله نكتفي الماتش الجاي مع بارادو ان شاء الله. والآن لنتابع نتائج.